زقف. okay okay وفليته. بس زقف توقفوا. زلايمو راح تمشي. يلا. okay okay. okay okay. okay okay. okay. زقف. لا شفت انه مستنظر زقفتي مش لانه مستنظر. شفت كيف؟ مش تدخل بالحيط. no انتبه، انا اصلا ما زقفت والله لانكم انتم عم بتمثلوا مع انه متوقعين انه نوقف، بين مش رح نتوقع، بينما انت مش منك متوقع انه بتوقف لانه الفكرة اجتك فجأة. انت عم تمثل لي مثل هذا اللي بفوت مندهش سلفا، عم لا بس بقى انت مثلا okay okay زيح شوي، طلع okay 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 okay. فهمت كيف؟ او مثلا okay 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 okay. ما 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 ماني عارف امتى بتجيني. okay بعد مرة برا. أمتى okay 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 okay. واركضوا على بعض. حبيبي لا اركضوا على بعض. okay وبدي لك شغله، ما في لمس، ما في لمس، ما في لمس، ما في لا لمس، مش لا مش لانه آية ما في لمس، في دائما لانه الحبيب. بدي اقول لك شغله، لانه دائما في ال frustration، الحرمان هو كمان دافع للرغبه للحياة. اذا وصلت هكذا واخذتها خلص المشهد. ما خلص، ما خلص. لا ما معطي مثل، فهمت؟ ما اخذتش يعني، ما تخافوا. بدك تجي، بدكم تجوا على بعض، بس بدك شي قوة لاخر تك وقفتكم، يعني في انه انت لا، انه انا مبوس قبل ما اتجوز مثلا. فهمت كيف؟ وهي هيك مثلا، يعني عادي في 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 مشهد اخذها مثلا ولف بها مثلا. ايه بتجي مثلا برو انت معي، برو برو حبيبي. ايه okay okay مشتاق، بدي اياها بس ماني قادر لانه العادات التقاليد، انه كل هالجمال، كل هالغنى هيدا امتى رح اوصل له؟ okay بعد مرة. شو بك يا يحيى؟ بعد مرة جانا النوم يا غيرهم شوي. okay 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 برا راك. ايه حبيبتي، علاش وصلنا للمواصل هذه الكل للعصب؟ okay stop. okay ما انا مشكلة. ça va ولا ça va؟ ايه ça va ça va ça va. انا بديش انه فيني كملوا المشهد، بكره بكمله بنعمله مع بنعمله غير، بس لازم لازم كده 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 جينا هيك. okay قرب انت على قلبك وانا على ولا لا مسخرت. شو رجعت رجعت ونعست. يلا قديش الساعة؟ 3 4 4 الساعة هيك لازم نكمل مسيو ميشيل، هذول لازم بكره نكمل معهم. ايه برجع عيد مع رح عيد، رح مش انا مش انا رح عيد. لا مو هو، مش انا. شكور ربك انه اشتغلت معك هالقد. ليه؟ مش انا، قد مش انا، انتخابك فهمك بالغلط. رح رح مسيو ميشيل والله انت تخوف يا اخي، تشتغل معنا ساعتين 3 ساعات. وماله لو ليلة تهنا بعيد وسيبنا كل الناس، أنا ليك وعمري ما أكون يا حبيبي غير ليك، روحي شاغلها ليل نهاري. تعال بحب لها هيك رفعة. شو؟ بحب لها رفعة. Wadea is not coming today. ايش؟ اوه وديع بدنا نشتاق لك كثير. يلا بدنا نتغدى ونكمل. يلا بدنا ناكل. وديع تيجي اليوم؟ جيش؟ لا ما فيش اغاني. لا كده مش ما عندناش حاجة لغاية 8:30. ايه ده يا معقول؟ ليه؟ معقول شتي بأبو تكنج عالدنيا يا عمي. شو؟ ما بتحب البيتزا؟ لك أنا ما باكلها للبيتزا، ما صرت قايلها 100 مرة. أنا باكلها كل عشاء وبعمل لك شيء بالليل. أنا باكلها، بدك إياها أو لا؟ ميشو شيل شيل. أنا آخر مرة قلت طب حياتي ما عندي مشكلة أبدا، شو ما بتبعتي لي، بس هاو ما بدي إياهم. طب اسمع اسمع، كل عشاء وبشيل من خلص كلها ميشو. ما بدي، ما باكلها أنا، ما بحبها. نعمل ايه النهارده؟ ما عندناش حاجة يعني طول اليوم، ما عندناش اغاني نحفظها. لا انا متضايقة. لا لك هول اذا شو رح يكون؟ وين شو؟ ايه ده برده برده نص ساعة كده. ضل اتذكر هالكلمة حطيتك انا مش حلوة منك بالذات. خلص آية خلص اتعذب. ايه خلص انا ايه اللي خلص؟ خلص طوشتيني. افتحي. ما في شي لك لحظة قلبي. ليه عم تنزليه؟ انا لانك عم بترفعي صوتك، عم بتحنني صوتك. بدك تعمل قولي لحظات. هيدا صوتي. لا هيدا مش صوتي.